تريد مثل هذا الصوت في فيديوهاتك السلام عليكم. كثيرا ولم تجد؟ لا تقلق، عندي لك الحل. أول شيء، إذا وجدت مشكلة في المونتاج حط لنا مشكلتك في التعليقات ونحن سنحلها لك، ويلا نبدأ في الشرح. أول شيء تدخل لسوق بلاي وتكتب في البحث 11 لابس وتضغطون على هذا التطبيق وتثبتون التطبيق، وبعدها تضغطون عليه. بعد ما تدخلوا تسجلوا من أي حساب عندكم، ومن هنا تختارون الصوت اللي تبونه. أنا أستخدم صوت شارلي، وتكتبون اللي تبونه، وبعد ما تخلصوا تضغطون على توليد ويطلع لكم الصوت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومن هنا ينحفظ الصوت. وكان هذا هو الشرح. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.